حدثت هذه القصة في روسيا في مدينة أنغرسك في سيبيريا. تعود جميع الجرائم هذه إلى الفترة من عام 1992 إلى عام 2010. كان هناك شخص يدعى ميخائيل بوبكوف، ولد في 7 مارس عام 1964، وكان متزوج ولديه ابنتان، وكانت زوجته وابنتيه يعتبراه زوجا جيدا وأبا حنونا وطيبا، فقد كان يتعامل معهم بكل لطف وهو المثل الأعلى لهم. كان يعمل ميخائيل كشرطي في الشرطة الروسية، وكان يؤدي عمله بأفضل وجه، وكان مشهود له على كفاءته من قبل رؤسائه في العمل. ولكن ما لا يعرف أحد عنه أنه كانت له حياة مزدوجة. ففي الحياة الأولى كان شخصا عاديا في تعامله سواء في العمل أو في البيت، ولا أحد يلاحظ عليه أي شيء غير طبيعي. وفي الحياة الثانية كان يرتكب جرائم قتل لا تصدق، ويقوم بإخفائها بعناية من الجميع، إدراكا منه أنها جرائم جنائية يحاسب عليها القانون. فعلى مدار 18 عاما قام بقتل 82 امرأة، ولا أحد يعلم عنه شيء، وتعتبر جرائمه هي الأسوأ في تاريخ روسيا، وقد جعلته على قمة أشهر سفاح العالم. كان بوبكوف يستخدم سيارته الخاصة وسيارة الشرطة في بعض الأوقات الأخرى لسهولة تنفيذ جرائمه، فكان يتظاهر بمساعدة الفتيات والسيدات، فيعرض على ضحاياه خدمة توصيلهم بسيارته في وقت متأخر من الليل. وكان يختار ضحاياه من أولئك اللوائي يتسكعن من دون أن يعثرن على رجال لمرافقتهن في الليل، واللوائي كن لا يتخوفن من الشروع في الحديث معه ومرافقته في السيارة على حد قوله. فكان يأخذ ضحيته معه إلى منطقة نائية ويقوم باغتصابها ثم قتلها. وكان ميخائيل يستخدم بعض الأدوات المختلفة في عمليات القتل، حيث كان يدخل مخزن الأسلحة التابع لمركز الشرطة الذي يعمل به، ويقوم بسرقة بعض الأسلحة التي تكون مصادرة من المجرمين، ويأخذها ويستخدمها في عمليات القتل التي قام بها، ومن ثم رميها سواء في موقع الجريمة أو في مكان قريب، بعد أن يقوم بقشطها بشيء ما لكي يزيل آثار البصمات عنها. وكان يختار الأسلحة عشوائيا من دون ترتيب مسبق. تلقت الشرطة الروسية عشرات البلاغات عن جرائم قتل لسيدات وفتيات تتراوح أعمارهن بين 16 عاما إلى 40 عاما، عثر على جثثهن مشوهة داخل الغابات والمقابر المحلية، مما تسبب في حالة من الذعر بين سكان مدينة أنغارسك. وعجز الأمن الروسي عن التوصل إلى هوية الجاني الذي ارتكب جرائمه بنفس الطريقة في كل مرة. وأثناء البحث جيدا اكتشف المحققون نمط آثار سيارة بجوار بعض الجثث، وكانت تلك الآثار تعود للسيارات المستخدمة لرجال الشرطة. تم عمل تحليل الحمض النووي لجميع رجال الشرطة في هذه المنطقة، فتم تطابقها مع ميخائيل، فتم الوقوع به والقبض عليه من قبل رجال الشرطة الروسية بعد جريمته الأخيرة 82. وطوال تلك الفترة السابقة لم يعتقد رجال الشرطة قط أن أحد منهم هو المسؤول عن مثل هذه الجرائم، فقد كان ميخائيل يشارك الشرطة في البحث عن مرتكب هذه الجرائم التي ارتكبها لإبعاد الشبهات عنه. وكانت اعترافاته أمام جهة التحقيقات أن دافعه لفعل مثل هذه الجرائم أنه كان يريد تنظيف مدينة أنغارسك في سيبيريا من البغايا والنساء اللا أخلاقيات حسب تعبيره، وأنه عفى عن 3 سيدات ولم يقتلهم بدعوى أنهن رفضوا تناول الكحول معه، بل وقام بتوصيلهن إلى منازلهن، وقال أنه معترف بالذنب الكامل وارتكب كل هذه الجرائم مسترشدا بقناعاته الداخلية تماما. تم تحويله للمحكمة، وأقرت المحكمة بأن الرجل سليم عقليا برغم كل ما ارتكبه، فتم الحكم عليه بالسجن مدى الحياة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.